شكرا جزيلا. أرون طلع من القاعة. ميماتي، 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 عم تسمعني؟ ميماتي، عم اسمعك معلم. ميماتي، فيلر وين صار؟ رايح باتجاه الاسانسير معلم. طيب ماشي. وين مراد علمدار؟ طلع من درج الحريق لفوق سيدي. معلم، الرجال بالاسانسير شو بنعمل؟ مثل ما اتفقنا ميماتي. أنا كنت عم بستناك يا سيد علمدار. بتعرف، فرحتني إني ما فاجأتك. ما بدك تسألني ليش كنت عم بستناك؟ لأنه إجا أجلك يا فيلر. في أجل إجا صح، ويمكن أجلين. شو صار الشريك؟ وشو عرفني؟ أنا معروف عني بطبعي إني بحب أعطي عدوي حق الاختيار. لهيك حابب أسألك يا سيد مراد، مين بدك يموت بالأول؟ عبد الحي ولا زوجتك الست إيبرو؟ أنا بعمري ما اخترت بين اثنين بحبهم. إذا أنت ناوي تعيش بتتركن اثنيناتهم. نحن اثنين رجال عندنا رغبة إنه نحكم القدر، نتفرج على القدر ومنشوف شو بيقلنا. خلي رجالك يتدخلوا فورا. وانت عم تحاول تقتلني، ليش لأعمل معك هيك منيح؟ مشان تعيش. انت شو نوعك من البشر؟ تدخل على بيتي وبتطلع كأنه ما صار شيء أبدا. أنا ما قصدت أقتل أبوكي، هو قوص علي وأنا قوصت عليه. بابا قوص عليك مشان يحمي حاله منك يا مجرم. عفوا مدام، أبوكي قوص علي مشان يهرب مع اللي عم يشتغل بأمره. ليش ما تركته يهرب؟ كان لازم تقوص عليه حتى ما يهرب. أنا عملت اللي لازم أعمله، وأنت اعملي اللي لازم تعمليه. وخلينا نخلص من هالشغلة. وأنا هلأ بإيدي مسدس. لنفرض أني خنت معلمك، لو بإيدك سلاح بتقتلني كمان؟ عم قلك لك اتصل ووقفهم. معناتها بدي منك رئيس الختيارية. أنت اعمل اللي بدي إياه وأنا بدوري بعمل اللي بدك إياه. يلي براسه سلاح هلأ هو أنت، أنا ما عم ساومك. اللي حاملة سلاح هي مرتك، واللي واقف قدامها هو صديقك. واضح أني عم بعمل مساومة. أنا برأيي هي اتفاقية كويسة. معك ما في اتفاقية. إذا ما في اتفاقية بدك تنسى صديقك ومرتك معه، وأنا شلون ما كان رح أمسكه لرئيس الختيارية. أنت شلون بتساعد مراد علمدار؟ وليش ما ساعده؟ اجى الرجال وشو عمل يعني؟ سمع الخطابات وراح. ما راح على أي محل. ماسكه لأرون فيلر بالأسانسير. شو؟ أنا بعرف إنه غادر الفندق. أونيسال عم تلعب لعبة خطيرة كتير. رح روح اتدخل فورا. الأسانسير بإيد رجاله. إذا ما بنحسن ندخل على الأسانسير رح لاقي حل تاني. وقف. سيدي الرجال عم يتحرك، عم نستنى أوامركم. ما رح أسحب مسدسي عليكي، يا أوصيني بقى أو نزلي مسدسك. زعلنا الرجال اللي عم تحملي كنته كتير. أنا ما زعلته. وأنا كمان ما قلت لأبوك يخون هالبلد. مرت أخي نحن ملاحقين. اركبي بالسيارة بدون ما تنزلي السلاح، كأنك عم تاخديني على محل تاني. ايه لك أنت ما كفاك قديش خدعتني لهلأ؟ من ساعة واقف قدام مسدسك، هلأ بدي أخدعك؟ وقعوكي بفخ، واللي وقعك فيه بعد ما يقتلني رح يقتلك. منشوف. مرت أخي بدي مد إيدي على خصري وطالع السلاح. طمني ما رح أوصل إلك، اثنيناتنا قدام القناص. شيل إيدك عن خصرك. عم قلك لك شيلها. اهدي شوي مرت اخي. بسرعة بسرعة امشي. هاي السيارة هاي. مرتك حددت خيارها، هلا دورك انت. انا بقدر اترك صديقك يعيش وبترك مرتك طبعا. يا اما هلا بتجيب لي رئيس الختيارية، يا اما.